لنمو خلايا المخ بشكل صحيح. فبالتالي لابد من التدخل ومبكرا في الاطفال اللي انا باجد فيهم شخير وباستمرار. يعني لو يعني قاعد كل يوم انا براقبه فاتح بقه وعمال يشخر وهو نايم، ما هي الام بتراقب ابنها وتبص عليه. لما الاقي فيه استمراريه في الكلام ده ما ينفعش اسيب الامر كده، لازم ابحث الامر بشكل جيد واقوم بعمليه الاستئصال الاحميه عشان ما يوصلش والوسطيه. لدرجه كبيره، ولما يكبر من مش عارفين بقى الموضوع هيزيد معاه، هيأثر معاه في ايه. بالظبط. عن الكبار بقى يا دكتور وكمان الشخير. وهو صغير برضو حته ما تفوتناش، وهو صغير اثناء نومه لما يبقى نومه عامل كده والاكسجين مش داخل دماغه كويس، نومه ما بيبقاش حلو، ما بيبقاش نايم الساعات اللي تديله راحته وتديله اليقظه الطبيعيه اثناء يقظته. لا بالعكس، ده هيبقى عنده ميل للنوم اثناء يقظته، فتركيزه نفسه حتى بشكل مباشر ما نامش كويس، فصحيانه او يقظته مش هتبقى برضه بالقدر المطلوب. هل الوضعيه الخاصه بالنوم يا دكتور بتفرق مع الطفل اللي بيعاني من شخير او بيعاني من انسداد مثلا في بصي، الطفل اللي عنده سبب قفل ممر الهواء حطيه في اي وضع، لا هو ممر الهواء اتخنق خلاص. يعني اوريدي مش هتفرق معاه وضعيه النوم سواء كان راسه مرفوعه او لا، نازله؟ الى حد قليل جدا ممكن تفرق معاه، لكن انا عندي السبب ده لازم اتعامل لازم معاه، أتعالج مش أصلاً. مساله وضع رقبه ولا وضع دماغ خالص. تمام. احنا بنتكلم بنفتح كل المواضيع، لان في ناس تقول لك بتقعد تلتمس الاعذار او تلتمس الاساليب الخاصه ان هي تعالج الطفل بشكل مؤقت حتى. لا، الشخير حاجه صحيح. غير طبيعيه لما تحصل في الطفل او الكبير، هي حاجه غير طبيعيه. نفس البني ادم عموما لازم يبقى ناعم، ملوش صوت شهيق وزفير خارجين وداخلين، مفيش اي اصوات تصدر منه اثناء نومه ابدا. يعني المفروض اي خروج عن المألوف لازم على طول نعرف السبب الخاص يبحث بيها الامر طبعا، يبحث صحيح يا الامر دكتور. ويتم التعامل مع السبب الشخير ويعالج طبعا. طيب عند الكبار بقى الموضوع بيكون مختلف تماما زي ما تمام. حضرتك ذكرت، فعايزين نعرف الاسباب الخاصه بيه ايه، ازاي نقدر نتعامل معاه، يتعالج ازاي، تمام. يتوجه لمين؟ برضه الدكتور الانف واذن، ما هو شخير ده صوت في ممر الهواء العلوي، فده شغل دكتور الانف والاذن. الفكره في الكبير عنده اسباب كتير قوي، منها اول حاجه في المصريين بالذات السمنه. السمنه دي يعني في دهون عنده زياده. الدهون زي ما بتترسب في الجسم تحت الجلد وفي اماكن كتير، وفي الكبد بتترسب في اماكن كده، بتترسب برضه تحت الغشاء المخاطي بتاع عنده جسمه كله مليان دهون، فبيترهل النسيج ده، يترهل. هو ما عندوش لحميه اهو، يعني ده واحد بالناس ما عندوش لحميه، ما عندوش اي نوع من انسدادات الممرات الهوائيه، لكن السمنه المأثره عليه لما السمنه دي حصلت له خلت فيه ترهل في سقف الحلق، تدلى. ما هو سقف الحلق ده جزء من ممر الهواء برضه، يشكل احد جدران ممر الهواء على مستوى البلعوم الفمي. فهذا الشخص خلاص الهواء عمال ماشي بيخبط في نسيج رخو، زي ما اتفقنا ان منطقه البلعوم الفمي هي التي غير مثبته بهارد سكيلتون او جدار صلب، ملهاش جدار صلب، الوحيده من اول المناخير لحد الشعب الهوائيه كلها مثبته بجدار صلب، فالهواء يعدي من غير ما يخبط، مش نسيج رخو. المنطقه الوحيده اللي هي نسيج رخو في ممر الهواء كله هي البلعوم الفمي، الهواء يعدي يخبط في نسيج رخو وهو عنده انسداد جزئي فيها فيعمل لي الشخير. ده بالنسبه للكبار، وده اول اسباب السمنه اللي هو يعني الناس البدينه، واخده بالك؟ الناس البدينه دي اول حاجه اتعامل معاها، لو قلت له خس ونجح انه يخس هيروح شخير. لو قلت له خس ونجح انه يخس، ما اصل كتير بنفشل في عمليه الرجيم والحاجات دي طبعا. لكن لو نجح انه يخس بوزن ذو قيمه كده هيروح الشخير طبعا، اول علامه تبان ان هو الشخير راح. عايزه نصايح كده لكل الناس اللي شايفانا دلوقتي يا دكتور عن الناس اللي بتعاني من شخير وكيفيه تعاملهم مع هذا الموضوع او هذه المشكله. اسمع. بالنسبة للكبار، الواحد بيشخر والشكوى مش بتزعجه هو لوحده، ربما ما بتزعجوش هو، تزعج الطرف الثاني اللي قاعد معاه او عايش معاه او الاطراف، يعني ممكن يكونوا في اوضه مثلا بيناموا اكتر من حد ومنزعجين منه. طبعا لازم الامر يبحث. انا قلت السمنه دي احد الاسباب، لا في اسباب كتير قوي تبحث لما يشوفوا دكتور الانف. وبعدين ممكن ما ينجحش انه يخس، يعني يفضل ترهل سقف الحلق موجود على طول، ما نجحش انه يخس، بيتم ليه اجراء عمليه لتوسيع ممر الهواء على مستوى البلعوم الانفي، بيشمل فيها استئصال لوستين ان لم تكن مستأصله من قبل. بيشيل جزء من سقف الحلق مع اللهاء، الجزء اللي هو متسبب في تخبيط الهواء اثناء ممره في الجزء ده، وبيشد سقف الحلق خالص، وبتصبح الامور غير قابله للانهيار. يعني العضله مش شغاله، بس هو خلاص بقى انا شلت كل ما هو نسيج رخو بيخبط في جدار الهواء، بيخبط فيه في الجدار البلعوم الانفي ده او جدار البلعوم الفمي اسف، فيصبح ممر الهواء واسع وغير قابل للانهيار بعد استئصال كل الكلام ده. دي احد علاجات المريض اللي هو مترهل في سقف الحلق، تضخم في اللوستين ومش عارف يخس.
دكتور بشكرك جدا ضيف العزيز دكتور لا، جرجس العفو. على المعلومات اللي حضرتك قدمتها لنا، وان شاء الله محتاجين ان احنا نتواصل معاك في حلقات تانية ونتكلم ضروري. باستفاضه اكتر لان الوقت كان ضيق جدا. بإذن الله. بشكرك دكتور جرجس العفو. شكرا جزيلا. العفو.